جئت اكتب عنك فتمرر كرمي وذاق بي هو يستحق اغنى من حبري. ومع الشاعر الكبير سامي سلوم. السلام عليكم. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه ذكرى الاسلام والاعراف. هقول حاجه مش من النوع اللي انا بقوله اكتر. كنت مفترض بمناسبه ذكرى الاسلام والاعراف. تقيت على ابواب ما فتح لي غير باب. يا منقذ الاحباب انا عز احبابي. خدني ليه تضمني يا رب للعارفين. قلبي ليه تتفق ما تردنيش خايف. حزنان ودمعي ندم على عمر فات باب. مرت ليالي وانا غرقان في بحر الجهل. فاكر ليالي الهنا هي الصحاب والاهل. والمال وطول المنى هي المراد السهل. كل الحاجات يا رب طلعت صلاة غير. ما بطلش غير فضلك. ما بطلش غير خير. كل الجبال قفلت ما بطلش غير بقى. نسيت معرفة بقى. الموت زمن ممدود. وانا حي فيكي بموت. اسمي الحسن حسين روحي بقت فيكي. اسقيني اسقيكي طعم الحياه والروح. يا ريحه من الجنه يا هلا من المسافات. انا فيكي نص الباب. ان متي مات قلبي. وان قلبي مات متي. صوتك صدى صوتي. صوتي صدى لربيع. انا مش بخاف من الموت. انا نفسي اعيش موتي كامل بدون مصاب. والمد فيك عايش. اشكرك.